واش تحديت نفسي؟ واش تحديت راسي؟ تحدي كيلو كفته ناكلو بوحدي. وشوف دابا ربودي واش هادي عندها الحق، نشريو كيلو الكفتة ونزيدوها ربع تاكل. لا، نديرو تحدي والله. ما تاكليش. ها مثلا 400 درهم ولا 500 درهم كليتها ما خدامش. عجوزتي بغات شوية الخبز ديال الدار، انا نعجن غير هاد الربعه. ما كليتوش راه نعطيكم داك. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله غنشارك معكم كيفاش غندوز النهار ان شاء الله ونتوجد الفطور، هانتوما غتشوفوا معايا كلشي. نتمنى يا ربي الا كيعجبوكم الفيديوهات ديالي ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يبقى ديما ان شاء الله يوصلكم الجديد. هانتوما معايا النهار كامل. انا غادا نجيب دعاء، يلا جريو امتي وجهك جريو. هانتوما رجع نجمع هادشي. هانتوما كما كتشوفوا جمعت ساليت الحمد لله. غنمشي دابا نوجد الفطور. يدير واقيلا مرقه، تندير ليه الشرموله ديالو بوحدو وخليه صافي. هذا مشرمل ناضي. درتي شوية كنور؟ درتي ها؟ ماما درت الملحة. طاجين بالحوت، الزبيب باش نديرو في الطاجين، الحريره كطيب. ايوا صافي، كما هنايا دريس صايب هاد الحوت، الله يعطيك الصحة ودي دريس. المهم هاد الربيع هذا نقطع شوية منه الحريره فاش ندورها نديرها. ايوا صافي صافي، هادشي اللي بقى ديالي دابا غنسير. لا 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 تلفات. هادشي فاش خرج وانا نلقاها فين؟ لقيتها هنا في الفران. ها هي. هذا ديال لقيتو هنا مع البيتزا. هذا ما داير صاحبي، ماشي تكاش. هذا الاخر ذاك الهند ولا الهند؟ هذاك الهند. شو الخبز، والله الا نسيتو، يا ربي السلامة نسيتو، والله الا نسيتو، ولكن الحمد لله ما تحرقش. والله الا اول مرة نعجن في هذا رمضان، عمري عجنت صراحة. عجوزتي بغات شوية الخبز ديال الدار، انا نعجن غير هاد الربعه، واخا تحرق ليا واحد شوية من هنا ماشي مشكل، راه زوين. السيمانة الفايته راه الله يستر الله يستر. 30 طائره. هادو سميتو crème pâtissière، ها هو ال crème pâtissière شتو. ماما ربحات عرض من السوبر مارشي جوج الناس بصح اللي كنرش عليهم حتى سكر بلاصة الا ما عنديش سكر بلاصة شتو تيقول. وهادو بلاتي نوريك الحلو والملح العجينة، عمرتهم هادو بالكفته والبصله والفلفله غادي نعاودو. شتو الطون ديال المطيشه، وصافي دهنتهم بالبيض ودرت لهم الجنجلان من الفوق. دعاء ما كتاكلش الجنجلان، درنا لها جوج بلا جنجلان. نديرهم في الطبق ديال التقديم وان شاء الله. شوية ديال الطبلة بحال اللي ماما سمعيني. مثلها دابا دريس نقي وكم صاحبي. فشعلت عليهم من الفوق كيجيو انت خفافه. انا البابا هذا اللي ضروري طبيعي يا صرصور. تحدي غنتحداهم، تحدي كيلو كفته ناكلو بوحدي، ناكلو ولا ما كليتوش، ولكن وشوف دابا ربودي واش هادي عندها الحق، نشريو كيلو الكفتة ونزيدوها ربع تاكل. لا نديرو تحدي والله. ما تاكليش. يا حبيبي كيلو الكفتة، اسمع. الله يعاون، عطينا كيلو ربعه. الكفتة مشوي ناكلو. لا عطينا ربعه. الا كليتو غتديروا لي داكشي اللي بغيت. غتكلم داكشي علاش كيلو الكفتة غناكلو الا ما كليتوش انا غنعطيكم داكشي اللي كليتو. كليت شنو؟ والله ما قديت. وصافي جيبو ليا، الا ما كليتوش غنعطيك داكشي اللي بغيتو، الا كليتو غديروا ليا داكشي اللي بغيت. واش هتاكل؟ الا ما كليتي ندير لكم دابا شي فوقكم. شو كاين؟ بوحدك بوحدك. اسمعوا، حتى هو المقابل ديالو، واش الا كليتو هذاك المقابل غنشدو انا، ما كليتوش انا غنخلص لكم داك وداكشي الاخر نخلصو انا. وين نتوما؟ هادري شبتي انت؟ هاد الشكل يا فاتحة الله. لا لا ما كليتيش. ايوا صافي جيبو ها الكفتة، ها الكفتة، ها مثلا 400 درهم ولا 500 درهم. كليتو غناخد داكشي، غناخد داكشي، ما كليتوش غنعطيكم داكشي. اش 400 درهم؟ ترجعوا جيبوا لي شوفوا والله. كليتو غتجيبو الدراري حتى يبقاو يشوفوا فيا غتبقى ما واش باينة كي غيجي. قلت ليه 130 درهم كدير الكفتة، غتجيبو الكفتة 130 وغتحطوا ليا 130 هي، واخا راه قليله شوية ماشي شي حاجة اللي هي بزاف، وغناكلها قدام الكاميرا قدام ما غندير لها لا ها، غنعمر الكفتة داتاي وغناكلها. الا كليتها غتعطيوني 130 واخا راه قليله، ما كليتهاش راه غنخلص الكفتة وغنعطيكم الاخر وغنعطيكم 130. ها اي دانون زعما باش هاي دانيو حيت تحداوني قالت ما تاكليهاش جوج شوية غناكلهم. خليه خليه. يعني بغات تمشي للحج. شوية عيني راه غادي ما بقاش عنده شي ربيع هذا. المهم راه محمرين خفاف شتيهم هكا من فوق الرجلين كتقول غيبردو. كاين عثمان، كاين داك عثمان اللي كيجي عندها. كيلو الكفتة غناكلو او تزيدي ومازال نزيد، نقدر نزيد. راه عطيتوني غير 130 راه قليله وصافي. هذا ديال الدعاء كيفاش؟ لا راه خصكم تعطيوني التحدي هذا. شوية صافي. خايف باش دير معاهم التحدي. غتعطيوني اش من ما غنبقاو 2600 2600 شحال؟ والاخر الا كليتها غتزيدوا لي على ديك 5000، هذيك 5000 ديالي محطوطة باش و200 ايوا صافي، حيت كيتخاطر معايا وما كيبغيش يعطيني. جات الصح حيد صافي حيد. عرفتي ادريس مشات. صافي لا مشات بلي. ايوا غدا ان شاء الله نديرو معاك. ايوا انا واش تحديت نفسي؟ واش تحديت راسي؟ انا كنت نحسب على اساس ايوا المهم انت والله الا دريس كيصايب الحوت انا غادي هو فهادشي طاجين الحوت. جا دريس بقى لي كنخمل وحسب لي الكوكوط فوق البوطه طايبه، انا صبحت تخمال جا ما هضرش جا الكوكوط كتسمع الكوكوط خلط لك العجب المتاج الشفرون السفرجل البطاطا خيزو وجبن وجات واحد الطبسي. عرفتي جيت من فوق لقيتو صافي الكوكوط طايبه، بقيت كنقول زوين زوين ولا خايب. المهم تهلاو في ريوسكم ان شاء الله تكونوا بالصحة والراحة. ايوا غدا ان شاء الله نبقاو معكم في التحدي ديال الكفتة.